خليو اللي بغى يجي يجي، خليوه. اش غيقولوا كاع هادو؟ اش غيقولوا؟ واش غادي يقولوا حنا ما تليناش بغينا النظام الملكي؟ يوريونا حنت يديهم، ماشي يمشيو يتخباو. الجبروت، شكون انت السي الجبروت؟ شتي نقول لكم واحد القضيه، حلوا التلفزيون. بالمناسبه عبد الاله بن كيران ممنوع من التلفزيون، علاش؟ الله اعلم، مازال ما عرفت راسي شنو درت انا. التلفزيون ما عمر شي تلفزيون عيط عليا. تيجيو لعندي الا كان شي خطاب ديال جلاله الملك تياخذوا مني دقيقه، تيدوزوا 2 ثواني او لا 3. جيت انا قلت لهم ما بغيتكمش، ما نهضرش معكم. اليوم جات 2M، ما بغيتش نهضر معاها. ولولا ان الاخوان تيبقاو يقولوا لي السي عبد الاله راه كذا كذا، والله حتى عبد العالي ما نخليه يهضر معاها. هذا النهار جا والله عبد العالي فكنا من هذا الجراح. فلهذا تنقول للسادة وزارة الداخليه، دابا الا طلقتيو الحوار، دابا حوار وجيبوا ناس اللي يتحاوروا. سمحوا لي، حتى هذوك الناس اللي كتجيبوهم يحاوروا دابا، يعني هذاك الشيء على قد الحال. كان مصطفى العلوي وراه باقي حي وباقي الحمد لله قاد يعطي، كان كيخلق يعني الحوار والنقاش وكذا الى اخره. اش كنا كنقولوا كاع ملي كانت عندنا الحوار؟ شنو كنا كنقولوا كاع في 2011؟ شنو قلنا؟ هذه الرسالة الاولى، لانه ملي كنقراو الدستور داك الشيء الاخوان ماشي واضح، داك الشيء مفضوح، ما كاينش شي مبدا ولا شي قيمة مزيانه وايجابية الا ودعا اليها الدستور. ملي كنشوفوا الخطب ديال جلاله الملك تنبقاو تنتعجبوا، تنقولوا هاد الناس واش مع الملك ولا ضد الملك؟ نقولوا بصراحة، تيتكلم على النزاهة وتيتكلم على الشفافية وتيتكلم على العدل وتيتكلم وتيتكلم وتيتكلم. قراو داك الشيء اللي قال، ماشي دابا، ماشي من اللي احتفل البرلمان ب60 عام، لا، قراو داك الشيء اللي قال منذ وصل الى الحكم، غادي تشوفوا الرجل ما ترك خيرا الا ودعا اليه على المستوى السياسي. لان الملك، نقول لكم واحد القضية، هو ملك، هو امير المؤمنين، هو اللي بغيتي، ولكن هو باغي بلاده تنجح، لانه الاستمرارية ديال الدولة ديالو هي في النجاح ديال بلاده. ودابا ما خلاش بلادو ناعسه، لا، داير لها امتحانات، ها الكاف، ها 2026، ها 2027، ها 2030. فهذا الشيء هذا اللي غندوزو الامتحان. باش غدوزو الامتحان؟ غدوزو الامتحان بالدراري ديال اللي كتجيبوهم يلعبوا الكره، فهمتيني ولا لا؟ بعدا بالناس، الحمد لله على الكره، بعدا فلتة شوية من هذا الشيء. جايبين ولد فلان وولد فلانه وولد ما نعرف شكون.